الإسعافات الأولية النفسية. هاي سمير، تعال لنلعب. سأهزمك هذه المرة، صدقني. لست في مزاج يسمح لي باللعب يا منير. ها؟ لكن ما بك؟ يعيش أحد أصدقائي حالة نفسية غريبة بسبب حادث مروري تعرض له مؤخراً، ولا أعرف كيف أساعده. هذا مؤسف حقاً. لم لا تقدم له الإسعافات الأولية النفسية؟ ها؟ ماذا تقصد؟ الإسعافات الأولية النفسية ببساطة هي استجابة إنسانية داعمة لأشخاص تعرضوا للمعاناة، وتنطوي على عدة جوانب. وما هي هذه الجوانب؟ أن تقدم الرعاية والمساندة العمليتين من دون تطفل أو تدخل بصورة مزعجة، مع تقدير احتياجات الشخص ومخاوفه، والاستماع إليه من دون ممارسة الضغط عليه ليتكلم. وماذا بعد؟ إراحة الشخص ومساعدته على الشعور بالهدوء، هذا إلى جانب حمايته من التعرض لمزيد من الأذى. لكنني لست شخصاً محترفاً ولا أعرف شيئاً في الإرشاد النفسي. إن الإسعافات الأولية النفسية ليست أمراً يقتصر على المحترفين، وهي ليست الإرشاد الاحترافي. أهي نوع من التفريغ النفسي؟ لا، حيث أنها لا تتضمن بالضرورة مناقشة تفصيلية للحادث الذي تسبب بالضيق. هل يمكنك أن توضح أكثر؟ إن الإسعافات الأولية النفسية هي بديل عن التفريغ النفسي، ويشتمل الإسعاف الأولي النفسي على عوامل تبدو مفيدة للغاية في عملية تعافي الناس على المدى البعيد. وما هي عوامل الإسعاف الأولي النفسي؟ أولاً، الشعور بالأمان والارتباط بالآخرين والهدوء والأمل. ثانياً، إمكانية الحصول على الدعم الاجتماعي والجسدي والعاطفي. وثالثاً، الإحساس بالقدرة على المساعدة كأفراد ومجتمعات. لكن تذكر يا سمير، ليس كل من يختبر أزمة ما بحاجة إلى الإسعافات الأولية النفسية، إذ لا يجب أن نفرض المساعدة على الأشخاص الذين لا يريدونها، بل نضع أنفسنا تحت طلب أولئك الذين قد يحتاجون إلى الدعم. فهمت عليك. ومتى يتم تقديم الإسعافات الأولية النفسية؟ عادة ما يكون ذلك خلال الحادث أو بعده مباشرة، ولكن يمكن أحياناً أن يكون ذلك بعد أيام أو أسابيع من وقوع الحادث، نسبة إلى الفترة الزمنية التي استغرقها الحادث ومدى شدته. وهل يوجد مكان محدد لتقديم الإسعافات الأولية النفسية؟ يمكن أن تقدم في أي مكان آمن بما يكفي للقيام بذلك، وقد يتطلب الأمر في حالات معينة أن تقدم في موقع الحادث أو في المراكز الصحية أو الملاجئ أو المخيمات والمدارس. لكن الوضع الأمثل هو أن تقدم الإسعافات الأولية النفسية في مكان يوفر قدراً من الخصوصية عند التحدث مع الشخص. صار الأمر واضحاً الآن. هل ثمة أشياء أخرى يجب مراعاتها عند تقديم الإسعاف الأولي النفسي؟ طبعاً، كالصدق واحترام حق الأشخاص في اتخاذ قراراتهم الخاصة. هذه نقطة مهمة فعلاً. ومن الضروري أن نحترم خصوصية الأشخاص ونحافظ على سرية قصصهم. لكن ماذا لو رفضوا المساعدة في الوقت الحالي؟ لا بد أن نوضح لهم أنهم حتى وإن رفضوا المساعدة في الوقت الحالي، فلا يزال بإمكانهم الحصول عليها لاحقاً. سأتذكر هذه النقطة جيداً. لا بد أيضاً أن نأخذ ثقافة الأشخاص وأعمارهم وجنسهم بعين الاعتبار،
وأن لا نعطيهم وعوداً مزيفة أو معلومات غير حقيقية. شكراً لك يا منير، عرفت اليوم معان جديدة لدعم الآخرين. هل يمكنك أن تدعمني للفوز بهذه اللعبة الآن؟ أظنني سأخسر يا سمير. قدمت لكم هذه الحلقة من مؤسسة مبادرات محمد بن راشد آل مكتوم العالمية، اليونسكو، اليونيسف والآيسيسكو.